السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ أولى باك، مرحبا بكم مرة أخرى. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. Alors تلاميذي الأعزاء، كيجوني ميساجات مثلا على هذا الشكل، كيقولوا لي مثلا: أستاذ، واش إلا تحطات لينا في المؤلفات مثلا la boîte à merveilles، يعني أنه في ال production de l'écrit غيعطينا واحد ال sujet عنده علاقة ب la boîte à merveilles، ولا العكس، الا عطاونا اونتيغون غيكون موضوع عنده علاقة باونتيغون، ولا الا عطاونا مثلا le dernier jour d'un condamné، راه غيكون الموضوع عنده علاقة ب le dernier jour d'un condamné؟ غادي نجاوبكم. هاد الهضرة صراحة متداوله، كاينه، يعني كدور. ولا مشينا قلبنا الجهويات غنلقاو بان هاد الهضرة كاينه الا بواحد 30 ولا 40%. راه الله يعطيكم الخير، راه ماشي حيتاش انا فراسكم واحد العام بلي تحط المؤلف ديال la boîte à merveilles وتعطى sujet في اونتيغون، وتحطات اونتيغون وتعطى sujet في la boîte à merveilles. ما عقلتش بالضبط اش من سنة بالضبط، ولكن هادشي راه طرا. وكاين اكثر من 70% كيعطيك مولف اونتيغون ولا la boîte ولا le dernier، ياك، في les œuvres، وال production ما عندها حتى شي علاقة بهاد الثلاثة نهائيا. كيقولوا لا، راه كياخذوا واحد le thème من بين les thèmes اللي كاينين في ذاك المؤلف. C'est vrai، ممكن le thème يكون قريب ليه ولا يشبه ليه، ولكن الموضوع ça n'a rien à voir. بحال واحد الموضوع عطاو مثلا، بقيت كنعقل، قال لك شنو هو رايكم، يعني bien sûr vos opinions envers ceux qui partagent، يعني دوك الناس اللي كيشاركوا les secrets familiaux، يعني دوك الاسرار العائليه، في les radios، في la presse en général، في الصحافه ولا. شنو علاقة هادشي ب la boîte à merveilles ولا بونتيغون ولا ب le dernier jour؟ ما عندهم حتى شي علاقه. اولا كتلقى مثلا la relation مثلا entre le père et son fils، هادي كاينه في la boîte à merveilles، ولكن ملي كيقول لك la relation entre le père et son fils، راه كيحدد لك فاش، في الدراسه، في السفر، متفقين؟ ماشي بالضرورة حيت قال لك la relation entre le père et son fils صافي راه كاينه في la boîte، خصني نجبد داكشي اللي في la. لا، كيعطيك sujet، كيقول لك مثلا الاباء اللي كيتحكموا في القرارات ديال ولادهم ولا في المسار ديال ولادهم، واش انت مع ولا ضد؟ Le thème كاين في la boîte، ولكن ال sujet ما عندوش علاقه. خصك تجاوب على ال sujet. واش فهمتوا؟ بغيت نوصل لكم الفكرة ديالي. يعني ممكن يكون le thème قريب، مثلا عطاك مثلا في la boîte كاينه la superstition، الشعوذه، ولا مثلا عاشوراء، ولا la solitude مثلا، راه ممكن يقول لك في sujet مثلا: اش بالك في دوك اللي كيزوروا مثلا الاضرحة ولا دوك اللي كيزاولوا الشعوذة من اجل هي؟ هذا ممكن يقولها لك بشكل مباشر، ولكن ممكن نعطيك موضوع بعيد كل البعد على المؤلف. ممكن، انا كنقولها وماشي ممكن، كاينه ب 60 70%. الله يرضي عليكم، انا كنعرف حاجة واحده: نخدم ال plan ديالي، ال plan اللي اختاريت انا نخدم به، نحط les arguments على داك ال sujet وسالينا. غادي نوريكم ان شاء الله كيفاش نخدموا ال production de l'écrit، que ce soit في ال plan simple ولا plan dialectique. تحياتي لكم، نتلاقاو في فيديو مقبل باذن الله.